جامع يا جامع يا الله، هو الجامع رجعنا غير اللي ورا. ايه. فعمي سووا لنا ملهم، شرب عرق. يعني هسه انت تقعد يم الشيخ مال الجامع وقال لك تقعد بالخطبة وقال لك عمر كسر ضلع فاطمة الزهراء وشلنا حقد على السنة، وتقعد يم السنة الشيخ مال الجامع مال السنة وقال علي بن ابي طالب والشيعة مسوينا نبي والشيعة مسوينا الله، ما يعبدون الله الشيعة، يقولون يابا يعبدون علي بن ابي طالب، وذاك شال حقد طن وربع عليه. يا اخي احنا شو وقت نتراضى؟ بس من نشرب عرق ونتونس نروح نقعد يمهم ونسولف يمهم ونضحك وياهم. اي والله عمي عوفوا هاي السالفة. والله سالفة عمي الجامع ما يفيدنا. هسه روح للجوامع تلقى 5000 جامع، لكن روح المستشفى بالكاظميه تلقى جهاز رنين اذا ما تحجز على حسابك ب 300,000 دينار. والله الفقير يعني منين يجيب؟ والله صحيح، منين يجيب يا اخي الفقير؟ فبالنسبه لنا عمي الجامع ما يفيدنا، هي الجامع تطيح حظنا. الجوامع انعلت والد والدين. هسه سووا منتزهات، اشربوا عرق، هاي وصية خذوها من عندي، تونسوا، صدق كون على ثقة، نصير بخير ونصير بامان والله يرضى علينا حتى من فوق الله. زين اكو عدالة؟ يعني اريد اسالك، يعني انا على العيده اطب للجنة وعلي بن ابي طالب طاب للجنة؟ اذن ماكو عدالة عند الله سبحانه وتعالى. منو هذا اللي يطب الجنة اللي عبد بقد علي بن ابي طالب؟ ماكو عمي. علي بن ابي طالب من انضرب قال فزت ورب الكعبة، واني لاني رايح ويا علي بن ابي طالب طاب للجنة، وعلي بن ابي طالب طاب للجنة. بيا دين هذا، بيا حق، بيا شريع، بيا مشروع. فعمي بالنسبة للجنة بس اهل البيت بيها، واحنا بجهنم الله وكيلكم احمد كفيل. هسه شنو احنا شنو المطلوب؟ احنا المطلوب عندنا هاي هالصحراء الحلوة المفروض من عندنا ونتكاتف، وكل واحد يجمع له 500,000 600,000 دينار وننطيهن ونبنى لنا فرد ملها. وهيك وقت انت تحط الثلج يمك وتحط الماعون مال الجاجيك او تذكر وروح للرمادي، اذا هم ذبحوك انا معتب لك، وهم هم خلي يسوون، خلي يسمعون صوتي من عبر التليفون، خلهم هيك يسوون، ولا تمشون بدار الدين، عوفوا الدين، اترجاكم عوفوا الدين، خل نعيش عمي، خل نتونس مثل هاي العالم، مثل هاي العالم. ذولاك الهند هذا يعبد الهايشه وهذا بصفة يعبد الله سبحانه وتعالى، هذا يعبد الهايشه وهذا يذبح الهايشه ضحية لابوه المسلم. شو ما تذابحوا والله، شو ما قال له عم انت ذبحت الله الرب مالي، شو ما قال له ذبحت الرب مالي، من خرب الرب مالكم. اصحوا اصحوا، ولد الكلب ولد الحرام. اي هالذبح عليش هذا الله سبحانه وتعالى مسوي البشر 9 اشهر بطيز ابوه او 9 اشهر ببطن امه، او تجي انت ذبحته بيا دين بيا شريع. الله يرضى بهالعمل هذا؟ لا عمي الله ما يرضى. فاللي اطلبه من عندكم واترجاها من عندكم، لا تظلون تسمعون قال السيد الفلاني وقال العرعور وقال شو يسمونه هذا سعيد اللافي. تونسوا عمي، اشربوا عرق، دوروا كعاب، هذا الدين الحقيقي، هذا الله سبحانه وتعالى صدق ما يرضى عليها. لكن خلينا نروح جهنم في سبيل اطفالنا وفي سبيل من ما واحد يذبح واحد. وبلك الله يرحمنا عود الله هم هناك نتوسل بيه وشو، وهي كلها 10 سنين 20 سنة عند الله احنا بجهنم. بلك الله يرحمنا برحمته. والله الله حكيك صحيح. والله. بس من اللي يسمعه؟ ليش يا اخي يعني ما عجيبة، يعني اريد اتعجب انا، هذا جاي يذبح بشر وعنده جهال وعنده ام الثاني وعنده ابي ثاني وعنده اخوه الثاني وعنده الله سبحانه وتعالى يريد يجيب رزق لعائلته. اي انت تلقاه بالدرب تذبحه بالرمادي، اي علي شو مسوي لك؟ اي كلب ابن الكلب، هذا دين، هذا عباده، اي دينك ونعالي. والله فعمي كافي، اصحوا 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 اصحوا. والله عليكم عمر وعليكم علي بن ابي طالب. وفي امان الله، واشكركم جزيل الشكر. والله.